الخوت، ها واحد السلام عليكم. عندي لكم جديد فيما يخص قضية ديال ندى حسي وراجلها وداك ال couple اللي صحابهم، على حساب داك السيد اللي كان رافع عليهم دعوه، السيد اللي ديال طنجه اللي عساس واحد العماره. داروا واحد الفيديو باش اعتذروا منه واعتذروا من الناس ديال طنجه، وخرج عاوتاني واحد الفيديو اخر كاين معاهم هذاك السيد اللي رفع عليهم دعوه، وانه تنازل ليهم على القضية. منين سولوه الناس اللي داروا معاهم استجواب علاش تنازل، قال بانهم اعتذروا لي واعتذروا علنا في فيديو، واعتذروا الناس ديال طنجه كاملين وسمح ليهم. راجل عنده قلب طيب، راجل ما قدرش، قال لك انا ما عنديش حتى شي ربح من الحبس ديالهم، مادام اعتذروا انا قبلت الاعتذار ديالهم. ايوا هذا ما كان في هذه القضية. كنظن بانه وكنتمنى ياخذوا عبره من هذه القضية، وبنادم يتواضع شي شويه، ماشي بنادم تحقر، ما تكونش حقار، حيت كيما كتحقر اليوم راه غادي تجي واحد الوقت انت والدور عليك ويوليو حتى انت كيحقروك. المهم هذا ما كان، وتهلاو في راسكم، تهلاو.